عليكم خوتي خياتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم على غير المعتاد وسريعا فقط لانه ما يطلبش بحث ولا كلمات مختاره. راح يكون فيه تعليق على احدى الفيديوهات اللي وصلتني اليوم صباح. الوحده ما نعرفش كيفاش نسميها، ما نقدرش نقول فنانه لانه الفن ماهوش تنازل عن اخلاق وقيم المجتمع وماهوش سوء ادب. الفيديو كان فيه سب وشتم وقذف وتهجم على الرجال بكلمات بذيئه، مخلوعين مكبوتين طرف اللحم الريوق يسيلو. وش هذا الوقاحة؟ أول شيء نطلب الاعتذار من نفسي أني صغرت منها، وراح نتكلم في مثل هذه المواضيع ليس تكبرا ولا غرورا كما مولات الفيديو، ولكن كما هي عندها ثقة في واش قدمت وسبت. أنا تاني كل ثقة في المحتوى اللي نقدمه أنه ما ينزلش لهذه المرتبة، لكن نبقى أني رجل وعندي غيرة على الرجال. رسالتي ماهيش موجهة ليك، معليش انت قولي وش حبيتي، عندك الحق مادام إعلام العار فاتح أبواب لأمثالك ومخلي أساتذة كبار ومثقفين. أيضا علاش رسالتي ما تكونش موجهة ليك؟ لأني على بالي مش راح تكون نتيجة. نعرف أمثالك ممن أصابهم الغرور وجنون العظمة والشهرة مستحيل يعترفوا بأخطائهم ويطلبوا الاعتذار، لذلك نفضل نلوموا نفسنا لعله تكون نتيجة أحسن من التهجم والرد عليك. هذه ليست أخلاقنا أن نتبع عورات الناس ونفضحهم في المواقع، لأننا لو كان تبعنا الطريقة اللي تبعتيها انت راح نلقاوك مليئة بالعيوب من بدايتك إلى نهايتك. ندعو لك بالخير وأسأل الله لك الهداية. نعم أقولها وأكررها، المشكل فينا احنا اللي اعطيناكم فرصة، احنا اللي تقبلنا التفاهات والحماقات اللي تقدموها حتى وصل بكم الأمر. وحدة تسب رجال، واحد آخر يدير كاستينج يبحث عن فتاة أحلامه بطريقة مذلة للبنات، لذلك وصلوا. احنا اللي رانا ننشروا في المنشورات تاع الكلام اللي قلتيه واقع ما ننكروهش، لكن أمر ما تعرفيش انت أنه الواقع اللي قلتيه صاري غير في المحيط تاعك انت مع الناس اللي تتلاقيهم انت بحكم طبيعة عمل، لانه الرجال اصحاب المبادئ وما اكثرهم ما شاء الله ما تلاقيهمش في المحيط تاعك. هذا الرجال اللي نتكلم عليهم لو كان تمر عليهم اختي ما يرفعش عينه فيك نظرا